السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اخباركم؟ كي داز نهاركم؟ بخير وعلى خير، بصحة جيده، كما تمنيتو نتوما وليداتكم ولا عزيز عليكم. اليوم اخوتي خواتاتي غنشارك معكم واحد الاكله، اكله محبوبه الجماهير، وهو اللحم بالبرقوق. عندنا اللحم هنا يا اخوتي، هذا اللحم هو هذا اللحم ديال الغنمي. وعندنا هنايا القامه، عندي قرفه، خرقوم معرك، هذا البزار، الملحه، سكينجبير، هذه مسكه الحرة هي هذه اخوتي. خدمنا واحد 4 الحبيبات وكرازيتهم. عندي هنايا المرزيه، هنايا زعفران الحر درت فيه الماء سخون باش يطلق، وهنايا قزبر معدنوس درتو في الماء وكرازيتو باش يخرج على الماء، ما ندير الماء ديالو. هنا عندي الملون باش يتحمر ليا اللحم ديالي. هنا زيت البلدية الى مع اللحم الا كان مليدو بزاف، انا عندي اللحم فيه ليده بزاف الشحمه، ما غاديش غندير واحد معلقه صافي ديال ايوا. نبداو على بركة الله خوتي خواتاتي، نشربوا اللحم ديالنا، نشربلوه ونديرو في القابه ديالو، نخليوه تيشرب مزيان، عاد نخليوه واحد ساعتين هكاك تيشرب. ولا كان عندك الوقت كديريه بحال هكا بالليل وتصبح وكيجي زوين وكيجي مشارب هذيك الاقامة ديالو. ونسيت اخوتي ما قلتش لكم، وقت سمحوا لي، راه كاين واحد جوج ليفات ديال الثومه، جوج ليفات ديال الثومه راني درتهم هنايا صافي، وغادي نبداو نشربل فيهم وانتم معايا. دابا اخوتي غنبداو نشربل. دابا عندي هنايا زعفران الحر، غندير زعفران الحر وشوية الملون، اخوتي حيت شاده بيد وحده. عندي هنايا المسكه، بسم الله، ندير الملح ما نكثروش بزاف على حسب الذوق. عندي هنايا سكينجبير، واحد المعلقة كبيرة سكينجبير. عندي هنا البزار، بسم الله، بزار، هنا خرقوم عرق وكركم ديالنا. وهنا عندي القرفه، بغات ليا خصني نزيد نكمل، ندير واحد شوية القرفه. وهنا ندير راس الحانوت، ندير ناس موزيه نديرها حتى هي صافي. غنخلطو كلشي اخوتي. غادي نحك الثومه هنا وندير واحد هاد قزبر معدنوس ديال على الماء ديالو اللي غادي نعصرو نحطو تما. انا درت الشرموله ديالي كاملة هنايا وخلطتها مزيان. دابا غناخذ اللحم ديالي، بسم الله، نبدا نشرمل فيه، ندخل فيه الاقامة مزيان. اللحم بالبرقوق كيجي زوين، كلشي كيعجبو سبحان الله العظيم، كلشي الناس، طبق مفضل عند الناس كاملين. صافي نبقاو الطريقة هذه فيها الشحم بزاف، غادي نقدر نقصها ولا ما نديرش الزيت بزاف. نشربهم ونخليهم كما قلت لكم، نخليهم واحد ساعتين هكا كيشربوا الاقامة ديالهم. راني ما درتش الزيت دابا، خاصهم يشربوا الاقامة مزيان. عاد نديروها في الكاميله ديالنا، نخليه يتقلى بما وجدت البصله ان شاء الله. غادي نخليهم تيتشربوا مزيان حتى هادو تا هما. صافي. نخليه مزيان ونغطيه بواحد film alimentaire ولا شي حاجة ولا هذاك، نخليه يتشرمل مزيان، تيشرب القام ديالو، ونرجع معاكم. نخليهم هنايا تيشدوا القام ديالهم. هنايا خوتي راني درت برقوق، غادي شاركت معكم برقوق، غسلته مزيان وتنقى مزيان، عاد درتو في هاد الكاسرول هنايا، درت معاه الماء وخليته كيطيب. ملي غنحس به طاب وشوية نشفات الماء غادي نزيد شوية السكر وندير القرفه. ما كنطيبوش معانا دابا، كتخلي حتى يدير باش نصفيه ونزيد الماء. دابا ها هو طبخ، غادي نصفي هاد الماء هذا ونزيد الماء اخر ان شاء الله. دابا غادي نرجعو ان شاء الله فوق البوطه يطيب، وندير ليه السكر والقرفه. انا درت دابا هنايا خوتي البصله، غادي نشربها، غندور ديال اللحم مزيان. كما كتعرفوا اخوتي خواتاتي اللحم ديال الغنمي راه كيتسرط، كيقولوا كيسرط، راه واخا تشوفوه هكا راه غادي يتخلل مع الطياب. هاد l'appareil اخوتي راه كنت شريتها من بيم وما شاركتهاش معاكم، زوينة هاهي هزات ليا اللحم تبارك الله. مع عندي كوكوط شوية صغيرة ما بغاتش تهز ليا، واخا ديال السيترو. نديرو ديك القامة اللي بقات ديال اللحم. وبصله اللي قطعتها مشنجفه. عاد حتى هادي شوية غادي نزيد واحد شي جوج بصلات هكا، كانوا كافيين صافي. غنبقاو على الطريقة وحنا كنقلبو فيه. حتى يشد راسو شوية عندو نقلب. اصلا البصله غادي تطلق الماء وتيتقلى، عاد نزيدو شوية الماء ونخليوه يطيب ان شاء الله. صافي غنغطيو ونخليوه تيتقلى مزيان ونرجعو معكم ان شاء الله. لا راه باقي دابا اللي كنصور صافي. دابا نديروها موسيقى. اجي عاودي وئام نديرو موسيقى. دابا غنزيد واحد كاس تاع الماء اللي يطيب. نزيد نص كاس ديال الزيت، زيت البلدية. صافي، نغطيوه ونخليوه كيطيب ان شاء الله. هانتوما خوتي دابا ها هو طاب لينا الطحن ديالنا، ها هو البخار. صافي دابا غادي نديرو واحد الطبق التقديم، ندوزو على قليتو حتى هو، درت البيض حتى هو مخلوط، بيض بلدي، وغادي نبداو نغرفو ونحطو في طبق التقديم. هانتوما خوتي الحمرا طاب. المرقه راه كاثره. دابا غادي نغرفو ان شاء الله. يا بسم الله. غنبداو على بركة الله باش نشعلو باش شوية تنشف ليا المريقه. بسم الله. بسم الله. حيدو ديال القرفه. حتى العظم تفصل عليه. نزوقو دابا خوتي، نجيبو البرقوق.